اكو واحد واقف بالمستشفى. اي. طلع الدكتور، قال له: مبروك، صرت ابو. قال له: ابو شنو؟ دكتور، هاي امي. قال له: مبروك، صار لك اخو. قال له: اخو شنو؟ ابوي ميت. قال له: مبروك ابن أسأل الله العلي العظيم أن ينظر في حاله. عندي صاحبي ذاك اليوم يقول صلاة الصبح، يقول تعاجزت اقوم البس باللباس والفالين، يقول فلقيت عباة امي يمي، خذتها صليت بيها. يقول بنص الصلاة وجت دفرة على ظهري، يقول ما حسيت الا ابوي قبل قال لي: ها منعولة الوالدين، شلون تقولين علي الدورة؟ دراح دراح بدول قلبك. انقلع، لا والله قاعد يبطي. والله over كده.